دائما عبد الله بالغول عيطي على اسم غاني. اليوم بغينا يعني نديرو واحد الفيديو صغير وان شاء الله نتمناو تشاركوا. بون يعني نرجعوا شويه يعني للوراء، باسكو يا جماعه حنا المشكل تاعنا في الجزائر ان الطبقه يعني المثقفه اللي راهي محتكره، يعني الاعلام اللي راهي محتكره، الجامعات اللي راهي محتكره، يعني الاعلام المكتوب، الاغلبيه يعني لا تطالع، اغلبيه يعني كيما نقولوا يعني مبلعين القدر، باسكو القدر هذاك يعني راهم مبلعينو، يعني صوف يعني كي تشوف عندنا 48 ولايه لا ماجوريتي فيها الجامعيين وفيها الاساتذه الجامعيين وما تلقاش يعني تنجم تقول سي 0.01 يعني سور 1000 تلقى واحد يدير ان فيديو يعني بروف انيفرسيتير، صوف الناس اللي في الخارج يعطيهم الصحه كيما غاني المهدي يعطيه الصحه، باسكو يعني راه يقدم في معلومات. كي تشوف لي فيديو تاع غاني المهدي يعني تتعلم، ما نكذبوش على روحنا، تتعلم، باسكو سي ان نون يعني طري كولتيفي، انسان مثقف، انسان واعي، تفهم كي تشوف الفيديو تاع يعني غاني المهدي يعني تتعلم لا بوليتيك، تفهم ليكونومي، تفهم لا بوليتيك مونديال كي تمشي. معليش شوف، وفي نفس الوقت يعني تفكرنا يعني رجعنا شويه للوراء، لا غير دي غولف، يعني الناس ان شاء الله دي ميليتير تاعنا حنا ماذا بينا لي ميليتير تاعنا يقراو، ما نبقاوش في لي سيستيم يعني تاع كازيرنا، نبقاو غير في الكازيرنا سو ليتنون بعد تطلع ليتنون بعد تطلع مانيش عارف. نو هاد الميليتير ماهيش هاك، ولا سيرجون ولا قارئ ولا انت ميليتير تندوف. الميليتير الحياة العسكرية يعني فيه ان غو، وهذا لو غو يعني ينصنع داخل الثكنة يعني اون باراليل مع لا سوسيتي، باسكو الميليتير الناس حاسبين الميليتير يعيش لا سوليتيد، ما يقراش، ماشي لا. بون نرجعوا لا غير دي غولف في 91، يعني في 91 الجنرال هذاك يعني اللي قاد يعني عاصفة تاع الصحراء ديزيرت ستروم كيما يقولوا لها، يعني اوبليجا على كل عسكري يعني عسكري يقرا الكتاب تاع سانزون، يعني ان شاء الله، باسكو جو بونس بلي الاغلبيه تاع العسكر تاعنا ما يعرفوش الكتاب تاع سانزون. انا لو كان جيت ان ميليتير يعني اوبليجي على كل من الجندي حتى الجنرال يقرا يعني لا استراتيجي دو سانزون، باسكو هذا سانزون لي ليفر تاعو راهم يستعملوهم حتى لي ماناجير، الماناجير اللي ما يقراش الكتاب تاع سانزون ماهوش ماناجير. اوبليجا على كل عسكري يرفد معاه بوكيت كتاب يقرا على سانزون، باسكو سانزون من بعد نهضروا على هذا الكتاب. بون ثاني نرجعوا يعني شويه، لازم علاش لازم نحضروا هضره تاع علم، هضره تاع لا سيونس، ماشي هضره تاع تروطوار في الشعب لمهم بالسبت وقول لهم تحيا وتحيا وتحيا. هذاك لو موموسيون ديباس، اون ديباس، اوني اون 2019 رانا في الوقت تاع يعني الطاقه يعني كيما يقول لك تيرميك، يعني رانا في السنه 5 جي جينيريشن، يعني رانا في المومو تاع الساتلايت ينجم من دارو يشوف لاباس تاع بوفاريك، يشوف لاباس تاع طفراوي، يشوف شرشال. ما نكذبوش على رواحنا، لازم نكونوا واقعيين، سواي لوجيك، ما نبقاوش عندنا تاع حنا لو بلي فور، ماناش لو بلي فور، حنا ماناش معنا والو، ما نكذبوش على رواحنا، باسكو علاش؟ باسكو ما راناش دايرين لا سيونس هي اللي تاناليزي. لو كان نعرفوا ندخلوا جوجل ايرث وندخلوا المابينغ ونشوفوا يعني السوفتوير هذوك اللي يحسبوا الديستانس، يحسبوا ينجم يحسب لك الكازيرنا تاعك شحال فيها حتى من البلان، شحال فيها من البلان، ما بالو كان شحال من السكر، بصح هادو لي زانفورماسيون ما يدير بهم والو. بون نهضروا على بورقعه، المجاهد الرائد يعني بورقعه اللي راه في السجن ان شاء الله
نطلقوا صراحه. يعني بورقعه يعني عنده كتاب مذكره جو بونس، مانيش متاكد، مهم عنده كتاب باسكو الاغلبيه دي فوا تقرا كتاب بصح تنسى نورمالمون شاهد على اغتيال الثوره كيما هكا. يعني في لاباج 371 يعني 317 332 يعني نلقاو حاجه هيستوريك، يعني نلقاو رساله نشرها يعني مالك بن نبي. باسكو الاغلبيه ما نكذبوش على الاغلبيه تاعنا لي بوليتيسيان لي ميليتير ما يعرفوش شكون هو مالك بن نبي. مالك بن نبي سي ان سافون دو لير، هو يعني المفكر تاع ذا القرن. عم يدرسوه في اليونيفرسيتي بوسطن، تكساس، في اوكسفورد، في سود افريك، باسكو يعني مفكر مونديال يهدر. يعني شا دار هذا مالك بن نبي، ارسل نشر رساله راهي في الكتاب تاع يعني خالد تاع المجاهد بورقعه، الخضر بورقعه، في لاباج 317 في الكتاب. يعني شاهد على اغتيال الثوره جو بونس، يهدر حط رساله نظن انكتبت في فيفري 61. يعني نتمنى تقراوها نفهموا واش راه صاري اكزاكتومون. باسكو يعني كيما يقول لك تاع لي سافون، يقول لك التاريخ لا ينطبق عليه المنهج التجريبي. والمنهج التجريبي مثلا نقربوا قوطي، نديروا حبه فول، نسقوها بالماء، العام عندها 3 اشهر تكبر. ولكن التاريخ ما ينطبقش عليه المنهج التجريبي، موش نفس لي سيركونستانس، يعني نفس الاشياء تؤدي نفس الاحداث. هذا الميساج اللي لازم نتعلمه، باسكو التاريخ هو يعني تسلسل تاع نتائج، تسلسل لنتائج اللي تضر. احنا لو كان نهضروا على الانتخابات نبداو يا سيدي، ما نبداوهاش من 62، نبداوها من 95 بالانتخابات تاع اللي شارك فيها زروال. كلنا على بالنا باللي الانتخابات نيتي با كلير، يعني ما نقولوش مزوره، انتخابات ما كانتش واضحه. يعني من 95 كلنا يعرف الانتخابات تاع 99 هذه الامور اللي لازم نتعلموهم ولازم ننشروهم. باسكو هادو المسؤولين رايحين ما نكذبوش على رواحنا، رايح كالكو سوا سا بوزيسيون، قايد صالح ولا اكس ولا ايكغيك، il viendra le jour ويروح 2 ans 3 ans ماكسيموم يروح. بصح لافونير دو لالجيري لازم يبقى. بون دوطر فيديو بغيت نهضر على مسيو زغماتي. يعني راه يهضر على لا سيكوريتي ميليتير. يعني قال لك لا سيكوريتي ميليتير كيما نقولوا حنا الامن العسكري هو اللي لازم يونكيتي على القضايا تاع الكوريبسيون. انا جو مو رابيل هادو الناس تحير ما يقراوش. يا مسيو زغماتي، الا حبينا نتقدموا لازم نحلوا عقولنا. لا سيكوريتي ميليتير سي ان كور ميليتير شارجي او نيفو دو كازيرن، قضايا اللي متعلقه بالكازيرنا، علاقه اللي متعلقه لي زافير تاع السيفيل هما يعني لا بوليس ولا جوندارموري بعد التصليح بعد الاصلاحات. باسكو ان اوفيسي لي اونكيتي في لا جوندارموري ما لازمش يكون خاضع لتفكير يعني عسكري. نهضروا على الدرك يعني الدرك الكندي. كندا عندهم لا جوندارموري مي خاضعه يعني لا جوندارموري رويال، ولكن خاضعه المينيستير دو لانتيريور، خاضعه يعني القانون، خاضعه يعني الموظف تاعها موش عسكري. الموظف تاعها ميم يدير ان فوت ما يروحش للمحكمه العسكريه. سي امبوسيبل واحد اللي يخدم مع لو كود بينال سيفيل ومن بعد يطبق عليه لو كود بينال ميليتير، سي با نورمال. حاجه هذه ماهيش معقوله. يا زغماتي ندو لو سيمبول تاع يوكي تاع بريطانيا عندهم ام اي 5. الام اي 5 هذه لا ماجوريتي تاعها سي لا بوليس، يعني هذا كور تاع رونسينيومون تاع الاستخبارات.
وماوش هو اللي يدير التحقيقات، ماوش هذا سي ان كور يعني كيما يقول لك استشاري سو لوتوريتي تاع لو غوفرنمون ولا سو لوتوريتي يعني تاع لو بريمي مينيستر، يعني رول استشاري يعني جهاز استعلاماتي تابع مدني. وعندهم ام اي 6. هذا الام اي 6 يعني ماهوش الناس غالطه يقول لك يعني الاغلبيه تاع الموظفين تاعهم ماهوش عسكريين، يعني كما يقول لك اناليست يعني محللين، عنده دي جون عنده دي مومبر. وما نكذبوش على رواحنا الاغلبيه تاعهم سون دي ميرسونير، يعني ناس مش كاع بريطانيين في المخابرات تاع بريطانيا في الام اي 6. باسكو مانيش متخصص في الامور، خلينا من الاستخبارات التكنيك تاع الجو تاع يعني سي لا بوليس اللي دير لي زونكيت او نيفو لانتيريور. نروحو لامريكا عندهم الاف بي اي، عندهم السي اي اي، الاف بي اي، حتى الاف بي اي يعني الاغلبيه 90% من لي زافير تاعها خارج حدود الولايات المتحده. بورتون سي ان كور سيفيل اللي ينتمي للشرطه الامريكيه، يعني الشرطه الفيدرال يعني الاف بي اي باش من يعني هي يعني تابعه وزاره العدل تاع تاع الامريكان، ولكن الاغلبيه تاع التحقيقات يديروها الشرطه الامريكيه. نروحوا يعني ولا دوله يعني المخابرات يعني هذا الامن العسكري ولا العسكريين المهام تاعهم سي اوتسايد يعني خارج الحدود، يعني وخارج الحدود هذه الامور يعني سي موضوع اخر. الى الميليتير ولينا نديروه يتبع يعني دي بروجي تاع الطريق والبروجي تاع لاسينيسمون والبروجي تاع سي با لوجيك، موش معقول، هذا امر غير معقول. الميليتير عنده تخصص عسكري مهما يقرا ما ينجمش تكون عنده ليفيكاسيتي في لي زونكيت هما سبيسيال بور لي بوليسي، الضباط تاع الشرطه لي زاجون بوليس، هادو هما اللي يديروا التحقيقات، هما اللي يحقوا. وباش يحقوا لازم تكون يعني الاستقلاليه تاع القضاء، باسكو كاع هادو يسماو يعني كيما يقول لك اعوان لا بوليس جوديسيير. ينجم قاضي التحقيق قال انا ما نسخش لوفيسي دو بوليس، انا نحقق بنفسي، تالو قضاء قانوني يسمح له، قال انا ما نسخش، انا قال انا شت ان فيديو ابارتير دو فيسبوك سور مثلا لاسينيسمون تاع بلاطار اللي تجي هذا بلاطار، نحقق ما نسخش البوليسي انا. ومن حقه يدوموندي الا بحرت له كاع يدوموندي الاخصائيين يعني كيما يسموهم لي كونسيي يعني المستشارين، يعني باسكو يعني قاضي التحقيق باش يحقق في لازم في موضوع مثلا تاع لاسينيسمون ولا حاجه كبيره لازم له ان انجينيور، هذا هو المستشار القانوني. ونزيدو نذكروا يا جماعه لازم حنا لو بروبليم اون الجيري علاش شويه بدينا نثقفوا. حنا لا ماجوريتي تاعنا ما يقراوش، ما نكذبوش على رواحنا، نتحدى يعني اي معلومه تنشر لنا يعني نسبه المقروئيه في الحياه المدنيه تاعنا. ما نقراوش. الاسرائيليين هم يقراو ليفر يعني او موان بارون، حنا يعني ما نقراوش ما با 3 باج. الفرق ما بين واحد يقرا كتاب والفرق ما بين واحد يقرا 3 باج. مام حنا الضباط تاعنا ما يقراوش، ما نكذبوش على رواحنا، باسكو ماهمش زارعين فيهم هذيك الفكره تاع المبادرات لي زينيسياتيف. هذه هي اللي نزيدو نهضروا نروحوا لإسرائيل يا سي زغماتي عندهم لا بوليس هي اللي دير التحقيقات او نيفو دو لانتيريور، عندهم الشباك، عندهم الموساد سي اوتسايد. والاغلبيه يا زغماتي باش نتفاهموا، باسكو زغماتي انت يعني وزير العدل يعني تحير كيف زغماتي وزير العدل باغي يبني العداله على ضباط على الارمي. سي با لوجيك. موش حنا احسن من الاسرائيليين، موش حنا احسن من البريطانيين، موش حنا هذا بريطانيا الارمي تاعهم راه في 1700 يعني
يعني من 1700 هما اللي مضومينين الموند، هما اللي عندهم يعني المنافذ تاع العالم كاع تاعهم. ها نروحوا منا يعني الجهه تاع قناه سويس تاعهم قناه سويس تاعهم. الناس حاسبه تاع مصر ولكن هما داينها انفستي. روحوا جيبرالتار جهه تاع اسبانيا، جهه تاع المروك تاعهم. نروحوا الجهه تاع الفوكلاند لارجنتين تاعهم كاع المنافذ تاعهم. نروحوا الاطلنطيك، نروحوا لوسيون، نروحوا جهه لالازي. يعني حنا نعرفوا خير منهم لي زونكيت او نيفو دو لانتيريور ديرها الشرطه، يعني الشرطه خاضعه لقانون مدني. نروحوا لاسرائيل نعاودوا نرجعوا، عندهم الشباك، عندهم الموساد، عندهم يعني هذيك لابريغاد ام 8 2000 يعني 8200 مسمينها. هذيك اغلبيه سي النخبه ماهمش تاع عسكر، متخصصين يعني كيما نقولوا في التصنت في سبيسيالمون في الانترنت. نهار اللي يكملوا السيرفيس تاعهم الغوفرنمون اونكوراجيهم باش يروحوا يديروا دي زونتربريز. لا ماجوريتي اللي يخدموا في جوجل، ولا ماجوريتي اللي يخدموا في فيسبوك، ولا ماجوريتي اللي يخدموا في السوشيال ميديا، هادو كانوا خدامين في 8200. هذه 8200 سي فرقه تقنيه تابعه للجيش تاع اسرائيل. هذه هي الامور يا جماعه، لازم يكون عندنا الوعي، لازم نتعلموا. العقليه تاع تحيا راحت، هذيك بكري مين كنا لا بارتي يونيك، عقليه تاع جيب كار وخلص عليهم، اعطيهم 100,000 وقول لهم غادي نديكم البوحنيفيه ولا سي اون ديباس. هذا الموند راه يمشي بجوج صوالح. مهما تكون عندك، يا لو كان ما باش تكون عندك، يتمشى بلا دبلوماسي ويتمشى بلا بوليتيك، ومن بعد تجي هادوك الامور ساهلين، ليكونومي الميليتير هذيك سي. الا ما كانش عندك لي بوليتيسيان ولا ما كانش عندك الدبلوماسيين، علاش هادو لما يقول لك نساندو الجيش؟ يا سيدي معليش، حنا رانا نساندو في الجيش، على ما نقولوش نساندو الدبلوماسيين. شكون اللي عنده ان غران بوفوار؟ ان جينيرال ولا امباسادور في فرنسا، ولا امباسادور في ليزيتازيني، ولا امباسادور في سود افريك؟ الامباسادور عنده اون ميسيون اكثر من الرئيس. السلام عليكم، تابعونا في النكست فيديو.